15 دولار اللي هي 150 درهم مغربيه، تقدر تحصل عليها غير من الهاتف ديالك وفقط عن طريق العاب. يعني كي proposer يو لك بعض اللعب، تلعب اللعبة تحصلتي على الدولار. يعني الامور بسيطة وسهلة وفقط غير بالهاتف ديالك. وكذلك تقدر ت inviter les amis ديالك، العائلة ديالك، اي واحد، اي صديق تعرفو تقدر ت inviter يلعب معاك اللعبه. اي واحد تم الدعوة ديالو من طرفك تدخل عليه. واش الدراري، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. دائما مخصص مفيد. ندخل في الموضوع مباشره. الموضوع ديال اليوم غنتكلموا على واحد التطبيق اللي في امكانك انك تدخل ارباح فقط عن طريق العاب. يعني الطريقة هي انك ت installer واحد التطبيق، هذاك التطبيق عن طريق هذاك التطبيق انت تسجل في هذاك التطبيق كيعطيوك العاب. هذوك الالعاب اللي ما كيكونوش شي العاب صعاب اولا خايل، العاب بحال 8 Ball، بحال لودو اللي بحال بارشيسي، بحال Speed 3D، يعني لعاب يعني اي واحد يقدروا يكون عنده في الهاتف ديالو. وملي ت installer التطبيق راه ماشي ت installer التطبيق تيعاودوا يعطيوك ت installer اللعبة في نفس التطبيق تتلعب هذيك اللعبه. يعني ماشي تعاود ت installer التطبيق اللي يقول لك ال mémoire ديال الهاتف ديالك تيدير plein. يعني في نفس التطبيق تتكون ديك اللعبة تتلعبها. une fois تتوصل واحد العدد، واحد ال montant اللي هو ال minimum يكون 15 دولار. une fois كتوصل ل 15 دولار يمكن لك دير لها عملية السحب بطريقة سهلة وبسيطه. ولكن الاخوان طريقه السحب سهلة وبسيطة، ولكن تتطلب منك ضروري انه يكون عندك حساب بنكي الكتروني. حساب بنكي الكتروني الاخوان déjà partagé نا معكم طريقه انشاء حساب بنكي Payeer، partagé معكم طريقه انشاء حساب Payoneer. دابا هاد التطبيق الاخوان تيخصكم ضروري يكون عندكم ال PayPal. يعني 70% الاخوان عندهم الحساب بنكي الكتروني اللي ما يطلب منك والو. يعني تتصاوب حساب بنكي الكتروني اللي هو PayPal. الا ما عرفتيش تصاوب حساب بنكي الكتروني غتمشي لهاد الفيديو هذا غتلقى طريقه انشاء حساب بنكي ال PayPal. وملي كتجمع 15 دولار كتحولها automatiquement دير عملية سحب حساب ال PayPal ديالك. يعني 15 دولار ديالك راه طلعت عندك، من تما تقدر تخرج ال compte ديالك اولا عن طريق Cash Plus اولا عن طريق Wafacash اولا عن طريق Cash Plus، اي طريقه بغيتيها. على اين تنظن ال concept مفهومه، هي انك كتلعب لعبه. وللاشاره هاد اللعب راه كيكونوا اونلاين. يعني الا لعبتي مع شي شخص في اللوتو اولا في ال huit ball يعني تتلعب معاه اونلاين، يعني اللي تيخسر بكم تيخسر النقاط، اللي ربح تيربح النقاط. هذوك النقاط هما اللي قلنا، هذوك النقاط باش توصل واحد العدد، واحد ال montant يمكن لك انك تسحب الاموال ديالك بطريقة سهلة كيف ما قلنا من قبل. على اين باش ما يكونش الفيديو طويل ندخلوا للشرح مباشرة. اول خطوة الاخوان التوجه لهذا الفيديو اللي كتفرج فيه دابا، التوجه للعنوان ديالو في صندوق الوصف على تكلادات دير voir plus، غتلقى رابط لتحميل التطبيق، ت cliquer على الرابط اولا التوجه الاول commentaire اول تعليق غتلقى نفس الرابط، ت cliquer على الرابط للتحميل. ملي ت cliquer على الرابط بهذا الشكل هذا ايديك automatiquement على هذا الشكل هذا، ايديك automatiquement ال Play Store، يعطيك هاد الواجهة هادي. من بعد يتحول معاك ال Play Store automatiquement، يعطيكم التطبيق باش ت installer يو التطبيق من Play Store. ملي ت installer تطبيق عادي على هذا الشكل هذا، وعلاش قلت لكم clique على الرابط؟ حيت اغلبية الناس تيتوجهوا ل Play Store في محرك البحث ما تيعطيهمش التطبيق النسخة الجديدة. cliquer على الرابط اللي في صندوق الوصف باش télécharger التطبيق النسخة الجديدة. كت cliquer على الدخول كيعطيوك تسجل واش عن طريق فيسبوك او لا عن طريق جوجل. كنصحكم انا تسجل عن طريق جوجل. كت clique على جوجل، كت clique autoriser، كيعطيوك les Gmail اللي عندك في الهاتف، عندك ال Gmail اللي عندك في الهاتف كتختار ال Gmail اللي بغيتي تدخل به. على سبيل المثال نختار هذا ال Gmail هذا. وكيف ما تلاحظ هنا كيقولوا لك انك علمينا على ثلاثة العاب من هاد اللعاب اللي عزاز عليك. على يعني اختار انت ثلاثة. على سبيل المثال نديرو نختار وحده هنا ونختاروا وحده هنا وناخذ وحده مثلا، ناخذ هاد اللودو هادي على هاد الشكل هذا، وكت cliquer على next. كيعطيوك هاد العجلة هادي، حاول تخرج من هاد الواجهة هادي. c'est bon، عملية التسجيل تمت بنجاح، تسجلنا في الموقع. هنا كيعطيوك النقاط ديالك، هنا ارباح ديالك، هنا 3 اللي اختارينا، وكاين الالعاب اخرين الا بغيتيهم هنايا بغيتي تلعب فيهم. كل لعبه كتحصل على نقطة، وهاد النقطة الاخوان من بعد level من بعد level، يعني stage من بعد stage كيتحول الارباح ديالك، تتولي تضاعف الارباح ديالك على حساب المستوى ديالك انت داخل اللعب. الطريقة كيفاش نجمعوا الارباح، une fois كتعزل اللعبة على سبيل المثال، نزلوا هاد اللعبة هادي، كت cliquer عليها كي télécharger على هاد الشكل هذا، كيعطيوك شخص تلعب معاه اونلاين على هاد الشكل هذا، كت cliquer على play with، وهنا كيعطيوك انك الا بغيتي تشاهد فيديو تربح 25 نقطة زايدة، هنايا ت partager في الواتساب تربح 25 نقطة زايدة. على سبيل المثال حتى نختار الواتساب مثلا بلا ما نبقى الفيديو، غندير على هاد الشكل هذا، غنبارطاجي مثلا هاد النمرة هادي، صافي، ورجع للتطبيق. C'est bon، تحصلنا على الارباح ديالنا. دابا كيعطيوك الواجهة انك تلعب مع واحد الشخص اخر وكتكمل معاه هاد اللعبة دي، يعني انت اختارتي هاد اللعبة دي كمل معاه ال stage هذا. ملي كتسالي على هادشي هذا وكتربح كيعطيوك واحد ال cadeau. كل ما عليك كليكي على هاد الايقونه هادي كيعطيوك ticket هنايا، كتكليكي على ticket وكدير ليه على هاد الشكل هذا وكتلقى ارباح ديالك. هذا cadeau زايد على الربح اللي ربحتي. وكذلك نفس الشكل على جميع الالعاب، اي لعبه لعبتيها نفس الطريقة. وكذلك بغيت تربح ارباح عن طريق رابط الاحاله، يعني تانفيتي اصدقاء ديالك ولا العائلة ديالك يلعبوا معاك في اللعبة au même temps تدخل عليهم ارباح. ما عليك الا تكليكي على inviter ايقونة الوسطانيه، كتكليكي على inviter friend، une fois كتكليكي عليها كيعطيك الواتساب، يعني جميع الا عندك الانستغرام تيك توك اي حاجة يمكن لك بارطاجي معاهم le lien ديالك، يدخلوا يتسجلوا يلعبوا يتحصلوا على ارباح وحتى انت تحصل على ارباح. ملي كتوصل ل 15 دولار هنايا يمكن لك تسحبها بكل سهولة. كتكليكي على السهم هنايا كيف ما تلاحظ هنا تيقول لك ال minimum 15 دولار، يعني بغيت تسحب ال minimum خصو تكون عندك هنا 15 دولار. حنا عندنا هنا يا عندنا طرح واحد يا عندنا 0.05. الايقونه الاولى هنايا كتختار العدد شحال بغيتي تسحب، يعني شحال العدد اللي بغيتي تسحب. هنا ما يمكنناش نكليكو عليها حيت ما عندناش، اصلا عندنا 0.05. يعني عندك 15 دولار كتكليكي عليها كتختار 15 دولار. كان عندك اكثر كتلقى الاختيارات ديال العدد اللي عندك نتايا. الايقونه الثانية هنا فين قلت لكم ضروري في عملية السحب غتحتاج حساب الباي بال. الا ما عندكش حساب باي بال راه ساهل الاخوان، ب0 درهم، يعني معلومات بسيطة تصاوبوا. كل ما عليك تفرج في هذا الفيديو ده غتعرف طريقه انشاء حساب باي بال. حساب باي بال الاخوان الناس ما يعرفوش هو حساب بنكي الكتروني، هو تيتحولوا لك الارباح ديالك من جميع التطبيقات او المواقع تتحولوا عن طريق حساب بنكي الكتروني، من بعد تخرجهم عن طريق وفا كاش، كاش بليس، ولا دير لهم transfert للحساب البنكي ديالك. يعني كيكونوا طرق بزاف. يعني اول حاجة خصك ضروري حساب بنكي. حساب بنكي كما قلت لكم راه ب0 درهم، غير معلومات بساط. تفرج في هذا الفيديو غتعرف طريقه انشاء حساب باي بال وغير من الهاتف ديالك. على اي ما تكون عندك حساب باي بال كتكليك على هاد add، ملي كتكليك عليها كتدخل هنا جيميل ديال الحساب الباي بال ديالك. الايقونه الثانية كتدخل فيها الرقم الهاتف ديالك، تفهمنا؟ هنا الرقم الهاتف ديالك اللي داخل به حساب الباي بال. كتكليك على add account، ملي كتكليك عليها كيتسجل عندك هاد ال compte هذا. C'est bon، ملي تسجل هاد ال compte هذا كتكون عندك، قلنا هنا يكون عندك اكثر من 15 دولار في الايقونه الاولى. الايقونه الثانية تدخل هاد المعلومات، كتكليك على الايقونه الحمراء redeem now، كتكليك عليها automatiquement الاخوان ما كاملاش حتى 30 دقيقة خاصك توصل الارباح ديالك في الحساب البنكي ديالك الباي بال. هذا ما كان الاخوان، كنظن شرحنا جميع الايقونات. وحتى هنا تكون سهلة الشرح ديالنا. ما تنساش اعجاب الفيديو وبارطاجي المعلومة مع الاصدقاء اللي تعمل فائدة الجميع. اي سؤال عندك، اي مشكل واجهتيه ما عليك الا تحط السؤال ديالك في التعليق ويتم الاجابة عليه. ولا عجبك المحتوى ما تنساش دير متابعه للصفحه باش ديما توصل بالجديد. هذا ما كان معكم ديما القناة ام بي 0. نتشوفوا فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.